السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم مشاهير الجزائر ديزاد. اليوم جينا بخبر جديد على السوشيال ميديا الجزائرية، هو خبر كارولين اللي قاسولها الطوموبيل وراح تخدمها. دوك نشوفوا الفيديو تفهموا بزاف امورات، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصل لكم كل ما هو جديد في السوشيال ميديا الجزائرية. ان شاء الله بربي يخدمها لي. لا باس الحمد لله، واش راكم؟ لا باس. في خلتنا ما والو. ربي يحفظك. ان شاء الله نحب نشدو الهضره. وين راحت فله؟ بارشوك. شوفي مع هو وش يقول، يعني كل مليون كلش، هو قالها 200,000. اوتوكولا منه. وانا 800,000. اوكي معليش. هكذا. اوكي. العشيه دوك نكملها. نحطها انا. تسمعي فيا؟ كيفاه؟ انا دوك نسوديها. فانت ودها له هو من هنا. تريكيبيريها من هنا ولا من هنا. ما كاين ان شاء الله خلينا. صح. هلا. حاولوا بحال هاي الطريق خليني فاتح. ما وقتاش نجي مع العشيه؟ شحال الساعه؟ زوج 9. شو 9؟ تاع الليل 6. 5، 5:30 نبطوها. صح.